ما عم اتذكر ولا شيء. يا ريت شوف أهلي، يمكن وقتها أتذكر. بتعرفي إذا شافوكي هلأ ما رح يصدقوا حالهم من الفرحة؟ بس ما رح يشوفوني، هدول العالم ناويين يقتلونا. شو صار؟ الظاهر علقوا، في حدا جاي. يالا انت هون؟ يالا زيدان انت جوا؟ أنا هون يا زيدان. مين زيدان؟ حدا منيح؟ إجا مشان يساعدنا يعني؟ زيدان ما بيأذي، بس لازم ما يشوفك معي. ليش؟ زيدان من التنظيم وممكن يأذيكي. تعي تعي لهون، تخبي هون. طمنيني كيفك؟ إن شاء الله ما حدا منوب قرب عليكي. لا اطمن، ما حدا قرب علي. كيف عرفت مكاني؟ خلينا نمشي، ما لازم تضلي هون. قال كان في معك بنت. اجوا واخذوها. ماشي، يلا خلينا نمشي، يلا بسرعة بسرعة. حرام عليك، ضروري تقتلهم يعني؟ هدول الناس بيعرفوني. وين دنيا؟ مو هون، يلا خلينا نمشي. يلا ديالا يلا، هلا بيشوفنا حدا. يلا تعي.